يا جماعة شبل عمل تمثيلية عن المونة. يا ناس يا هو، شبل عمل تمثيلية عن البونة. فينا نعرف لشو عم تتظاهروا؟ أنا بدي أحكي، شبل عمل تمثيلية هين البونة. زي هيك أنا اللي بدي أحكي، نحن سبعة من الضيعة وكلنا. كيف سبعة؟ ما كلكم ستة فوق بعضكم. سمية حبلي. ما أنا حبلي صار لي يومين. زي هيك بدي أعرف من وين شبل ولأنت بتعرف يا شبل منين حليباته للبولة. أنا لايك لايك يا ايش اسمه اللي عم نسبل له؟ شبل. شبل. لايك يا شبل. ايش عمل شبل؟ زي هيك بنقول لك حليباته للبونة، انت بتعرف يا شبل منين حليباته للبونة؟ انا صار لي يومين حبلة ويمكن روح من ورا التمثيلية تبع البونة. زي هيك حليباته للبونة، انت بتعرف يا شبل منين حليباته للبونة؟ انا بدي احكي، لايك يا شبل، انت عملت تمثيلية. ايش قال بالتمثيلية؟ ولك زي هيك لايك يا شبل حليباته للبونة، انت بتعرف حليباته للبونة منين؟ لك انا مش من يجيني دور يه. ولا انا ما قلت شيء، وانا ولا شيء. انا بدي احكي، انا بدي اقول له لشبل وبدي خبره منين حليباته للبونة. طيب قبل حليباته بشو هانوا للبونة؟ شو قال له؟ انا ما حضرتش التمثيلية. ولا انا حضرتها. ولا انا ما حضرتش. ولا انا. ولا نحن. طيب شو عم تعملوا هون؟ جايين نخبروا الشبل منين حليبات البونة.